آه، طبعا المملكة سعت إلى تقديم مجموعة كثيرة من التسهيلات. مثلا تأشيرة الزيارة العمرة تم رفع المدة من 30 يوم إلى 90 يوم. كذلك أصبح إصدار تأشيرات أسهل بكثير من السابق، تصدر في أقل من 24 ساعة. أيضا الآن أي امرأة تستطيع قدوم المملكة بدون محرم. ايضا اطلقنا تاشيره العبور او ترانزيت فيزا التي تتيح المرور من المملكه و يعني الاقامه المملكه لمده 4 ايام بشكل مجاني، والخطوط السعوديه حتى توفر ليله مجانيه مع تذاكر، والتاشيره تخرج مباشره مع التذكره. ايضا عملنا تسهيلات كثيره في الاجراءات. الان يعني عملنا توسعه ضخمه للمسجد الحرام. ايضا الان التاشيره، من ياتي المملكه بتاشيره عمره يستطيع زياره اي مدينه في المملكه، بالاضافه طبعا مكه والمدينه، ولكن يستطيعون زياره الرياض او دمام او اي مدينه اخرى او العلا وغيرها من المدن. وحريصين جدا على تقديم كل التسهيلات التي تتيح قدوم اكبر عدد. فرصه ان اذكر هنا في زيارتي لباكستان اننا عملنا كذلك على زياده الرحلات الجويه. تم توقيع اتفاقيه بين الطيران المدني السعودي والطيران المدني الباكستاني لزياده الرحلات.